السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد ديال الجينيتيك منديليان. في الفيديوهات الماضية هضرنا على لا دومينونس كومبليت، وعطينا واحد لابليكاسيون عند لا دروزوفيل، وعطينا لي بروبورسيون كلاسيك منديليان في لا دومينونس في لو كا دو لا دومينونس كومبليت. هاد الفيديو ان شاء الله غادي نخصو لو تيست كروس في الحالة ديال المونو هيبريديزم، وكنتمنى انه تكونوا استفدتوا من الفيديوهات اللي فاتوا ديال لا دومينونس كومبليت. نحاولوا نزيدوا نفهموا مزيان هذا لو مونو هيبريديزم، وغادي نمشيو لو تيست كروس. دونك شنو هو لو تيست كروس؟ سي ان كروزمون دو كونترول. دونك يتسمى لو كروزمون دو كونترول ولا لو كروزمون تيست a pour but de révéler le génotype d'un individu qui présente un phénotype dominant. بمعنى أن لو بوت ديال هاد لو تيست هو أننا نعرفو لو جينوتيب ديال واحد لانديفيدو انكوني اللي عنده لو جينوتيب انكوني، ولكن عارفين بأن عنده لو فينوتيب دومينون وما عارفينش لو جينوتيب ديالو. هذا هو الهدف من هاد لو تيست كروس. Cet individu peut être soit hétérozygote soit homozygote. Donc يقدر يكون homozygote يقدر hétérozygote. حنا ما عارفينش شنو كيدير لو جينوتيب ديالو، ولكن عارفين بأن عنده الفينوتيب دومينون ماشي لو ريسيسيف. C'est un croisement entre un individu dont le génotype est inconnu et un homozygote récessif. Donc كما قلت لكم كنديروا الكروزمون entre واحد لانديفيدو اللي حنا ما عارفينش لو جينوتيب ديالو كيفاش داير، او كنزوجوه وكنديروا الكروزمون مع واحد لوموزيغوت ريسيسيف، مع واحد لو بارون اللي هو تيكون ريسيسيف. دابا بينا نعرفوا اشنو هما لي بروبورسيون كلاسيك ديال منديل بالنسبه لهاد لو تيست كروس. دونك عندي جوج ديال الحالات. سي لا ديسوندونس اي توتالمون هوموجين، دونك عندي الحاله الاولى هي سي لا ديسوندونس اي توتالمون هوموجين on conclut que l'individu testé est une lignée pure يعني homozygote. بمعنى في واحد التمرين الا تعطاك لو تيست كروس وكانت عندك لي ريزولطا ديال اف 2 هوموجين، يعني هذا تعني بان on conclut que هذاك لانديفيدو تيستي اللي حنا كنقلبوا على لو جينوتيب ديالو راه كيكون homozygote. في لو كا الثاني هو الا تعطاك في لو تيست كروس دي ريزولطا اللي هما ان دومي، يعني سي لا ديسوندونس ني با هوموجين وكنلقاو ان دومي on conclut que l'individu testé ديال F1 est un hybride يعني hétérozygote. بمعنى اون فوا نلقى في واحد التمرين ولا في لي دوني ديالي بان لو تيست كروس بان لي ريزولطا ديال لو تيست كروس راه هيتيروجين ان دومي، هذا كيعني بان هذاك لانديفيدو اللي كان تيستي ديال F1 راه هيتيروزيغوت او هيبريد. وسي جامي هادوك لي ريزولطا ولا لا ديسوندونس اللي عندي في F2 راها هوموجين، دونك هنا كنستنتج بان راه هذاك لانديفيدو اللي انا كنقلب على الجينوتيب ديالو راه هوموزيغوت. دونك نديرو لانتربريتاسيون ديال لي دو كا باش انكم تفهموا هاد التيست كروس مزيان. في الحاله الاولى اللي عندنا سي لا ديسوندونس اي توتالمون هوموجين، سواء دونك انا نمشيو على هذا المثال هذا، soit un couple d'allèles autosomal A petit a avec A il domine petit a. Le caractère étudié c'est la couleur. Le couple d'allèles هو grand A petit a, sachant que grand A هي ديال la couleur noire ou le petit a هو la couleur blanche. Donc هنايا c'est un exemple باش انه تفهموا هاد لو تيست كروس. نمشيو في الحاله الاولى اللي قلنا si la descendance est totalement homogène. Donc قلنا لو تيست كروس c'est un croisement entre واحد l'individu de F1 et واحد de parents récessifs. بالنسبة للفينوتيب أو الجينوتيب أو لي غاميت نبداو بالفينوتيب. دونك هاد لو بارون ريسيسيف يعني بتيت A يعني لا كولور بلانش، يعني الفينوتيب ديالو غادي يكون بلانش. وهاد لانديفيدو ديال F1 قلنا بأن تيكون عندنا لو فينوتيب ديالو هو لو دومينون، وحنا عرفنا بأن لو نوار هنا في هاد الحالة هو لي دومينون، دونك الفينوتيب ديالو غادي يكون هو لو نوار. وبالنسبه لكيفاش كنمثلوا الفينوتيب كنا قلنا بان راه عندنا دائما الفينوتيب كنديروه اونتر دو كروشي. دونك بالنسبه للنوار رمزنا ليه بكرونطا، وبالنسبه للبلونش هو بتيت ا. دابا هاد لو بارون ريسيسيف عرفنا الفينوتيب ديالو وفي نفس الوقت عرفنا لو جينوتيب ديالو. علاش؟ لانه سي ان بارون ريسيسيف، دونك اوتوماتيكمون خصو يكون بتيت ا حيت ا هي اللي ريسيسيف، دونك غادي يكون بتيت ا او لو فينوتيب قلنا بيكون اونتر دو كروشي او لو بلانش رمزنا ليه بتيت ا، دونك غادي يكون
petite a entre deux crochets وبالنسبة للجينوتيب غادي يكون petite a على petite a. بالنسبة لهاد l'individu ديال F1 بما أننا حنا في لو ديال si la descendance est totalement homogène باش نحصل على la descendance homogène يعني 100% هاد F1 عنده دو كا إما أنه يكون homozygote ولا أنه يكون heterozygote بمعنى إما يكون غرونتا على غرونتا ولا يكون غرونتا على petite a. دونك حالة وحيدة اللي نقدر نحصل فيها على une descendance homogène هي فاش يكون عندي هاد F1 homozygote يعني غادي تكون عنده غرونتا وماشي غرونتا petite a. فوالا علاش باش ان هاد غرونتا غادي يعطيني فقط غاميت واحد اللي هو غرونتا وهذا غادي يعطيني غاميت واحد اللي هو petite a ومن بعد هاد الغاميت اللي هو غرونتا غادي يتلاقى مع هاد الغاميت اللي هو petite a وساشون كو غرونتا il دومين هاد لو petite a دونك غادي نحصل في الجينيراسيون على 100% غرونتا ولو جينوتيب غادي يكون دونك 100% غرونتا ولو جينوتيب غادي يكون غرونتا على petite a وكما قلت لكم هاد غرونتا il دومين دونك petite a غادي يكون عندي 100% homogène او غادي يكون عندي الفينوتيب دومينون دونك هذا هو لو كا الاولاني سي لا ديسوندونس اي توتالمون homogène ها هي لا ديسوندونس ديال F2 دونك هذه توتالمون homogène on conclut donc que هذاك l'individu testé غادي يكون homozygote. Deuxième cas si la descendance n'est pas homogène donc هنا فاش يكون عندنا الحالة ديال la descendance n'est pas homogène نفس البرانسيب دونك هنا عندي F1 نوار لانه قدنا تنزوجو بين واحد لانديفيدو ا فينوتيب كوني اللي هو لو دومينون ولو لو نوار il domine لو بلانش دونك هذا الفينوتيب ديالو لو نوار والبارون ريسيسيف دونك غادي يكون الفينوتيب ديالو بلانش. دونك هنا عندي لو بارون نفس البرانسيب هنا عندي لو بارون ريسيسيف دونك بلانش غادي ناخذ لو بتيت ا بالنسبه للفينوتيب دونك غادي تكون بتيت ا اونتر دو كروشي وبالنسبه للجينوتيب ديالو هو بتيت ا على بتيت ا. غادي نجي لهاد الاف 1 دابا هاد الاف 1 كما قلت لكم دائما عنده جوج حالات الحاله الاولى هي انه يكون اوموزيغوت والحاله الثانيه هو انه يكون هيتيروزيغوت. دونك الحاله الاولى هي هذه اللي درناها فاش يكون اوموزيغوت الا كان اوموزيغوت خصني نحصل على 100% في لا ديسوندونس اوموجين. دونك الحاله الثانيه اللي عندي هنا هو انه يكون هيتيروزيغوت. الحاله ديال انه يكون هيتيروزيغوت غادي يكون عندي هاد الاف 1 عنده دو غاميت يعني عنده غرونتا وعنده بتيت ا و لو بارون ريسيسيف كيعطيني ان سول غاميت اللي هو بتيت ا. دونك في هذه الحاله هذه غادي نلجا الى لي شيكيت غاميت يعني هاد لو غاميت هذا غادي يتلاقى مع هاد لو غاميت وهاد لو غاميت هذا غادي يتلاقى مع هاد لو غاميت. فوالا دونك غرونتا ها هي بتيت ا ها هي وهاد بتيت ا هنا ها هي. دونك الفيكونداسيون غادي يخلي ان هاد لو غاميت هذا يتلاقى مع هاد لو غاميت وهاد لو غاميت اللي هنا غادي يتلاقى مع هاد لو غاميت وبالتالي هاد لانديفيدو اللي عندي هنا غادي يكون عنده في الجينوتيب ديالو غرونتا على بتيت ا. فوالا وهاد لانديفيدو اللي هنا غادي يكون الجينوتيب ديالو هو بتيت ا على بتيت ا. فيما يخص الفينوتيب هاد الغرونتا قلنا بانه توجور il دومين هاد بتيت ا بمعنى الفينوتيب ديال هاد الانديفيدو هذا غادي يكون غرونتا وهذا عنده بتيت ا على بتيت ا دونك دو زيكزامبلير ديال لو ميم الين بمعنى ان الفينوتيب ديالو غادي يكون بتيت ا. دونك بالنسبه للريزولتا ديال اف 2 اللي هما هادو الحاله ديال الا كان عندنا لا ديسوندونس ني با هوموجين اللي هي هذه دونك فعلا كيتبين ليا بان لا ديسوندونس ني با هوموجين بحيث ان عندي في الفينوتيب ان دومي ديال غرونتا و ان دومي ديال بتيت ا. دونك ان دومي عندهم الفينوتيب اللي هو نوار و ان دومي عندهم فينوتيب اللي هو بلونش. بالنسبه للجينوتيب نفس الشيء عندي ان دومي غرونتا وهنا عندي ان دومي بتيت ا. دونك هذا هو الكا ديال لا ديسوندونس ني با هوموجين يعني الا كان عندي لا ديسوندونس هوموجين اذا تعطاك في واحد التمرين عن تيست كروس ويكون عندك لا ديسوندونس ني با هوموجين بحيث انه تلقى ان دومي هذا كيعني بان هذاك لانديفيدو اللي حنا كنتيستيو راه هيتيروزيغوت. ها هي دونك هنا هيتيروزيغوت. aussi jamais قلنا la génération F2 est homogène donc on conclut que هذاك l'individu testé il est homozygote. donc هادو هما جوج الحالات ديال تيست كروس اللي خصكم تكونوا ضابطين.
وقت ما تعطيكم واحد التمرين على لي تيست كروس. دونك توجور عندكم جوج ديال الحالات، اما انه تكون عندك اون جينيراسيون اف دو 100% هوموجين، ولا تكون عندك اون ديسوندونس كي ني با هوموجين، وكتكون عندنا لي بروبورسيون ان دومي. وهادو هما لي بروبورسيون كلاسيك ديال منديل فيما يخص لو تيست كروس او لو كا ديال لو مونو هيبريديزم.